امال فين المهندس احمد حتب اللي بيقولوا عليه ده؟ بيقول انه ولد شاطر في الاهرامات. يا اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، جلاله الملك شنكر راع بحاله عندنا النهارده، وانا اقول الدنيا نورت ليه. امر، اتفضل حضرتك اتفضل. شكرا يا ابني، يزيد فضلك. انا كنت عايز اعمل هرم عظيم، سمعت انك انت بتبني اهرامات حلوه، صحيح الكلام ده؟ يا سلام، بس كده انا هعمل لك هرم حضرتك. انا عامل هرم سقارة المدرج، لو بصيت عليه بصه بالعجله الحربيه على السريع وجيت هيعجب حضرتك. لو عجبك انا هعمل لك واحد زيه بالظبط. انا شفت الهرم المدرج، لكن انا عايز حاجه افخم واعلى واعظم، حاجه للتاريخ. انا فهمت حضرتك، انت عايز هرم مختلف، هرم شكل جديد، بس ده هيكلفك شويه. انا والله انا عملت الهرم بتاع الملك خوفو، المتر بتاعه كان بمعزتين، لكن ده هيكلفك معزتين وبطه. لا مش مهم التكاليف، بس عارف يا احمد حتب لو الهرم طلع مايل هعمل فيك ايه؟ هتقسم البطه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم. النهارده معانا درس جديد يا جماعة، إن شاء الله هنعمل ديكور شبه الهرم كده، حي فرعوني يعني، إن إحنا مصريين يعني، بما إن إحنا مصريين فلازم نعمل حي فرعوني يعني. معانا قطعة كرتون مقاساتها كده 15 سم زي ما حضراتكم شايفين، كده 40 سم تقريبا، ممكن تجيبها كده أطول ما فيش عندك أي مشاكل، لكن كده خليها 15. هثبت المسطرة كده وهدرج قطعة الكرتون وهكتب المقاسات بتاعتي، يعني 1 2 3 4 لغاية 15. الناحية التانية نفس الحكاية يا جماعة، هتدرجها برضو بس هتجيبها من العكس، يعني تخلي التدريج بتاعك من الناحية التانية، تمام كده لغاية 15 نفس الحكاية. تبدأ في منتصف الجدار بتاعك وهتثبت الكرتونة بالشكل ده، هتحاول تخليها متوازنة، لو ممكن تقيسها بميزان مية عادي، ما تخليهاش فيها حركة عشان الشكل بتاعك ما يطلعش مايل يعني. وهنبدأ ناخد خطوط، مش هنقفل تحت. طبعا يا جماعه حد يسالني يقول له طبعا يا باشمهندس ايه محتب انت واخد المقاسات بناء عليه، او انت بدات بناء عليه وانهيت بناء عليه؟ انا بدات بناء على ان انا سبت مساحه فوق، سبت مساحه تحت، وخدت المساله الاولانيه والخط الاول. هنبدا ناخد الخط الثاني. طبعا احنا عاملين تدريج او مقاسات في الكرتونه بتاعتنا، فهنبدا مثلا اول واحده خدناها بعرض الكرتونه كامل، يعني دي 15. الثانيه مثلا هننقص 2 سم. هننقص 2 سم ازاي؟ يعني انا هاجي عند ال 2 سم هثبت ال 2 سم عند الخط اهو كده. من تحت نفس الحكايه، هبدا انقص 2 سم. طبعا الفكره يا جماعه توفر معنا الوقت، لو هتعمل الحكايه دي بمسطره تحتاج مسطره طويله وهتاخد منك وقت كبير يعني في المقاسات، هتبدا تخطط. طبعا يا جماعه في حاجه احنا نسينا نقول عليها، الثانيه هننقص منها، يعني احنا عملنا اول واحده كامله، الثانيه هننقص منها من هنا كده مثلا 5 سم، يعني عندي 5 سم وهبدا اخد علامه. الناحيه الثانيه هقيس 5 سم نفس الحكايه، تمام، واخد علامه تحت نفس الحكايه الناحيتين. كل ما هبعد بالشكل بتاعي كل ما هنقص من هنا. طبعا يا جماعه هنا نقصت 5 سم، هبدا هنا ازود المساحه اللي انا هنقصها، هخليها 10 سم. تحت نفس الحكايه. طبعا برضو نفس الحكايه يا جماعه، انا هنا مثلا سبت 2 سم، هنا هزود المساحه اللي انا هسيبها، هنا مثلا هسيب 4 سم، فاظبط ال 4 سم هنا، اظبط 4 سم فوق، وابدا اخد العلامات بتاعتي. طبعا يا جماعه بعد ما خلصنا مرحله التخطيط زي ما حضراتكم شايفين، انت لو الجدار عندك كبير تبدا تمد الرسمه بتاعتك، يعني المساحه اكبر مفيش عندك اي مشاكل، مع اختلاف بسيط في المقاسات، لكن المهم تمشي بنفس النمط. هنبدا باستخدام اللزق، نبدا مرحله التلوين. اول واحده يا جماعه اللي في النص هبدا الزقها كده من بره، هبدا يا جماعه ادهنها باللون الابيض. بعد ما خلصنا تخطيط هنبدا باستخدام ده عصايه مكنسه، شوف هنبني الاهرامات بعصايه مكنسه مفيش اي مشكله. هنبدا نوصل بالشكل ده، نوصل البدايه بالنهايه على شكل حرف اكس. خلصنا الخرسانات يا جماعه بتاعت الاهرامات، هندخل على الفينش التلوين. هنبدا باستخدام اللزق ال 2 سم ديت. بصوا يا جماعه قبل ما نلزق، يعني انا هجيب دي ابيض، تمام، الناحيه دي ابيض والناحيه دي اسود، مش عايز تشتغل بالاسود هترجع لك اشتغل باي لون غامق، مفيش عندك اي مشاكل. انا عن نفسي بفضل الاسود، الاسود سهل الالوان على فكره يعني. هبدا الزق المساحه اللي انا
هاد هنا استخدام اللزق 2 سنتي. تمام كده اهو يا جماعة. يا جماعة احنا طبعا لزقنا الناحية دي تمام في الابيض، في اللي هي الناحية اليمين والناحية الشمال انا حسب. الناحية التانية هنعكس، يعني مش هنخلي الناحية الملاصقة للابيض هي الابيض، لا هنخلي الناحية دي هي الابيض، يعني دي نازلة كده دي طالعة كده علشان ما يحصلش عندنا اي غلط. هنلزقها وهنبدأ ندهنها. بعد ما خلصنا الغامق هنبدأ خلصنا الفاتح خلي بالكم. هنبدأ نعمل غامق. طبعا كل المثلثات دي او ايا كانت يعني هنعملها باللون الاسود. طبعا مش لازم انت تعملها باللون الاسود، اعملها باي لون، لك مطلق الحرية، المهم يكون غامق يعني. وده الشكل النهائي طبعا يا جماعة للديكور بتاعنا. لو عجبكم اعملوا لايك وشير، اشتركوا في القناة وفعلوا زر الهرم، ونشوف حضراتكم على خير.